سلام كبرات ولدي كموي أنيهم وعلكم أبزد حالة في سامر متشم إذا تيك توك تور حاجة لما لقينا لا بعد بيتنا جميرنا مجمرنا أدالت نزار بنيرنا دحرينا يزوم عسرين عسد حدا كفلن بروح الإخاني كابشة وعكسب تشعي زلوا كم دابلنا متشم أنت سناي فري كلاس دي وأنت سكلمنا بزحنا قرني ريجن نعرفش نيركم كأبزحات لكن برايمر سكول دبلكمني زيهم برايمر دحرينا نموت دبلكهم من البات كم حسب نزوم أب شال شاي كفل زلوا حامشاي وشال شاي زلوا نعم ك تاكن قبر لهم نخل بزبل حسب منياتو نابو متحنا سلزلنا مالتيو شال شاي كفلي وحامشاي كفل زلوا دقهم عند حد أب تمرتس نزيهم كنتاي اللو تبلنا تبلغونكم أبزا فيديو زيا على قطري تحت خطري وايهم مالتيو ويابتلع على خطر خبوايهم بقى بواتساب يير 6 ويير 5 إلكم سلولو يير 6 ويير 5 مالتي أبز تيك توك هيتصحف بليز أبز تيك توك ببحر عليكم جزية سلول وسدلي بتاع أطرق يركم يير 5 دي يير 6 دي إلكم سلولو لي موني كم بزحنا يتم قلعت انتاي مقباري حيش شعوخاني كنزرار ولينا مالتي اسم دابلنا تحت نورد لنا كن موني I know قال لهم حكيتكم إني دحراي دولكم جن ببحر حد شمكم كذكركم مايك إلني تتذكركم يرى من أول كلكم جن كذكركم مايك إلني بليز بزي أجيركم ناير 6 وناير 5 زبل سرودلنا بواتساب مسج مو شعوهاني بواتساب كن إكابينا تاين كن قبري حيش كم يوم تبكى كم تبزحنا يتم قلعت كن زرار بولينا مالتيو so thank you يعني اللي بروح معلتي